بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة الواضح في تعليم اللغة الفرنسية. سمحوا لي على الصوت، راني مقريبية شوية. اليوم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد موجه لتلاميذ السنة الثالثة ابتدائي في اللغة الفرنسية. جيتكم بتقويم، باختبار، بمراجعة لجميع الدروس الماضية. طبعا التمارين هادو للتقويم هذا راح تلقاوه PDF في صندوق الوصف، راهو جاهز للطباعة. نبداو على بركة الله بلا ما نطول عليكم. التمرين الأول عندنا je colorie، je colorie. عزيزي التلميذ، كي تسمع je colorie يعني راح تجيب الألوان تاعك وتبدا تلون. عندنا هنا rouge، rouge يعني الأحمر، راح نلونو هاد النحلة بالأحمر. bleu، bleu يعني الأزرق، bleu. jaune، jaune أصفر. واضح؟ عزيزي التلميذ سنة ثالثة ابتدائي، أحفظ الألوان بالفرنسية وبالإنجليزية. واضح؟ عندنا rouge، bleu، jaune. نجيو هنا j'observe et je colorie la bonne réponse. هنا عندنا هذه الطفلة راهي ترسم. أمينة aime، أمينة aime écrire ولا dessiner؟ écrire ولا dessiner؟ écrire يعني تكتب، dessiner يعني ترسم. راح نلونو هذه الصورة تاع dessiner، راهي ترسم. نجيو هنا je complète par les syllabes suivantes. عندنا mi، ni، to، di، la، ro. عندنا هنا un botte، un botte. هنا واش نحطو؟ نحطو mi botte خطأ، ni botte خطأ، to botte خطأ، di botte خطأ، la botte خطأ، robot، un robot، un ro ro robot. نحطو هنا ro، un robot. un nid، un nid العش، قريناه وعاودناه شحال من مرة في دفتر الأنشطة، un nid. هنا un dinar، di dinar، راح نحطو di dinar. هذه الصورة طبعا راهم حفظوها الأولاد من كثر يعني ما درناها. un domino، domino راح نحطو mi هنايا، domino. un lama، lama. une tortue، tortue راح نحطو ال to. واضح؟ هادو الصور كامل فاتوا علينا ودرناهم وعاودناهم من قبل، يعني الصور هادو اللي راح تمثلهم maîtresse في التقويم راح يكونوا déjà فاتوا عليهم من قبل وداروهم، يعني تقريبا حفظوهم كامل. واضح؟ même اللي ما حفظوهمش يقدروا يهجيو الحروف والكلمات، لانه هادو الحروف كامل رانا قريناهم في الفصل هذا. نجيو هنا j'écris deux mots avec les lettres suivantes. هنايا عندنا مجموعة، عطانا مجموعة من الحروف وقال لنا اكتبوا deux lettres. واضح؟ يعني اكتبوا deux mots، عفوا اكتبوا لي زوج كلمات من هادو الحروف. نتوما تقدروا تكتبوا بزاف كلمات من هادو الحروف. مثلا تكتبوا امينة، اول كلمة قريتوها راهي امينة، امينة يعني الحروف كامل تاع امينة موجودين هنا. تقدروا تكتبوا دومينو، الحروف كامل موجودين هنا. تقدروا تكتبوا dinar، dinar الحروف كامل موجودين هنا. تقدروا تكتبوا nid، تقدروا تكتبوا مثلا تانيا، يعني حروف بزاف نتوما تشكلوا لي زوج كلمات منهم. واضح؟ نجيو للتمرين الموالي je complète par les syllabes suivantes. نفس الشيء، عندنا te، عندنا ti، عندنا to، عندنا ton، عندنا ta. راح نكملو بهادو les syllabes: datte، datte هو التمر. moto، moto يعني بمجرد ما يشوف الصورة راح يعرف باللي moto، راح يزيد ال to. tarte، tarte كعكة، tarte. tortue، tortue سلحفاة، tortue. تينا، تينا، ti راح نزيدو ال ti، تينا. d'accord؟ نجيو هنايا je complète le tableau. عندنا هذا الطابلو وعندنا منا les voyelles. راح نبداو بحرف ال B. ال B مع ال A راح نكتبو ba، ال B مع ال E راح نكتبو be، ال B مع ال I راح نكتبو bi، ال B مع ال O راح نكتبو bo. ال B مع ال U راح نكتبو bu، يعني هذا ال B نكتبوه مع les voyelles هادو كامل، d'accord. نجيو لل D نفس الشيء راح نكتبوه مع les voyelles، ال D مع ال A da، ال D مع ال E de، ال D مع ال I di، ال D مع ال O do، ال D مع ال U du، d'accord. نجيو لل T، ال T مع ال A ta، ال T مع ال E te، ال T مع ال I ti، ال T مع ال O to to، وال T مع ال U tu، d'accord. نجيو لل L عفوا مع الحروف مع les voyelles، ال L مع ال A la la فتحة، ال A ديما قلنا هي حركة فتحة. ال L مع ال E le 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 ضمة الخفيفة le. ال L مع ال I li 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 الكسرة. ال L مع ال O lo lo ضمة الغليظة lo. ال L مع ال U lu lu lu، d'accord. هنايا الحروف مع les voyelles نكتبوهم مع les voyelles هادو اللي من فوق كامل. نجيو هنا لترتيب الكلمات، عندنا كلمات مشوشة راح نرتبوهم باش نخرجوا الكلمة الصحيحة. هنا do no mi، وعندنا صورة الدومينو، يعني كي تشوفوها حين تعرفوا ترتبوا، نرتبوها مع بعض. domino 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 domino، هذه صورة الدومينو. عندنا هنا tomato، وهنا عندنا صورة الطماطم. tomate tomate، راح يرتبوها تولي لنا tomate tomate. هادو الكلمات يعني باش يرتبهم الطفل بالتدريب، واضح؟ يعني كل خطرة عطيو نفس الكلمات، اليوم يجيبها غلطة غدوة يجيبها صحيحة، d'accord. بالتدريب كرريهم له كل خطرة راه يولي يرتبهم بكل سهولة، surtout الكلمات هادو اللي قراهم من قبل وقراهم في القسم ويعرفهم، واضح؟ بالتكرار فقط. عندنا ma me da، وهذه صورة امرأة. madame madame madame، d'accord. عندنا ن le، صورة الهلال، الهلال قرينا وعاودناه. lune lune بالفرنسية lune lune. هذه صورة الدراجة كي يشوفها راح يعرفها directement. moto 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 moto. هذه صورة الأناناس، يعني كي يشوفها راح يعرفها أيضا أناناس أناناس بكل سهولة أناناس. نجيو هنا للتمرين je relie. هنا عندنا حرف، كل حرف عندنا بأربع طرق، راح نربطو كل حرف بالطرق تاعو في أربعة. عندنا حرف ال M نكتبوه بهذا الشكل، نربطوه الحرف ال M نكتبوه بهذا الشكل، نزيدو نربطوه الحرف ال M بهذا الشكل، ونربطوه الحرف ال M بهذا الشكل. كما تشوفوا حرف ال M مكتوب بأربع طرق. الآن عندنا حرف ال N راح نربطوه الأربع طرق تاعو. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية minuscule، ها هي script تاع الكتاب، minuscule تاع الكراس ها هي، نزيدو نجيو ال cursive تاع الكراس، واضح؟ عندنا حرف ال A نربطوه الجميع حرف ال A، يعني كل حرف كنا يتكتب أربع طرق. هذه ال A الكبيرة تاع الكتاب نربطوها لل A الصغيرة تاع الكتاب، نزيدو نربطوها لل A الصغيرة تاع الكراس، ومن بعد نربطوها لل A الكبيرة تاع الكراس majuscule cursive. نجيو لحرف ال I، هذه ال I هو majuscule script، يعني ال I الكبيرة تاع الكتاب نربطوها لل I الصغيرة تاع الكتاب اللي هي script minuscule، نعاودو نربطوها لل minuscule cursive اللي هي كتابة الكراس الصغيرة، نعاودو نربطوها لل majuscule cursive اللي هي كتابة الكراس الكبيرة. يعني كل حرف نربطوه بالحرف تاعو، يعني كل حرف بأربع طرق، واضح؟ كما قلت لكم من قبل كل حرف يتكتب بأربع طرق. تاع الكتاب سكريبت عندنا زوج ال majuscule وال minuscule، وتاع الكراس cursive ايضا عندنا زوج ال majuscule وال minuscule، d'accord. هنايا je colorie chaque lettre، يعني كل حرف الاربع اشكال تاع الحرف نلونوهم بلون واحد. هنا عندنا حرف ال M خيرت له الاخضر ال vert، يعني منين نلقى ال M راح نلونو بال vert. عندي هذا ال M، عندي هذا ال M، وعندي هذا ال M، وعندي هذا ال M. كما تشوفوا هادو ال M في أربعة لونوهم بنفس اللون، واضح؟ لونوهم بال vert. عندي ال A. ال A لونته بال rose، راح نحوس على جميع حرف ال A لونه بال rose. عندي هذا ال A، عندي هنا هذا ال A، وعندي ال A، وعندي ال A، يعني باربع اشكال، تاع الكتاب زوج وتاع الكراس زوج. D'accord. عندي حرف ال N لونته بال bleu، نروح نحوس على جميع ال N ولونوه بال bleu. الان هنايا بالبلو، الان والان. داكوغ. عندي ال I ملون بال jaune، نروح نحوس على جميع حرف ال I ونلونه بال jaune. ال I، ال I وال I وال I. كيما تلاحظوا هنا الحروف هادو كل حرف مكتوب باربع طرق، تاع الكتاب زوج وتاع الكراس زوج، script و cursive. اذا اعزائي التلاميذ وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم. نعاودها لكم مرة اخرى، سمحوا لي على الصوت راهو ما كانش، يعني la grippe دارت فينا حاله. نلتقي ان شاء الله في دروس اخرى. قبل ما نختم الفيديو تاع نهار اليوم ما تنساوش تخليو لي j'aime و partage للفيديو. ان شاء الله يا ربي ينجح وليداتنا كامل ويوفقهم ويصلح رايهم ونشوفوهم في اعلى المراتب باذن الله. بالنسبة للامهات اللي راهم يسقسيو سنة الثالثة في هذا الامتحان ما فيهاش، يا عزيزتي الام السنة الثالثة ما فيهاش امتحان الفرنسية والانجليزية، وما تهتميش بزاف بالامتحان، ركزي على la base تاع وليدك. يعني راني درت ملخص شامل لدروس الفرنسية الفصل الاول، هذاك الملخص اعتمدي عليه وراجعي لوليدك وديري la base لوليدك malgré ما كانش الامتحان. بالنسبة للسنة الرابعة ابتدائي اللي راهم يقولوا ما كانش الامتحان، كاين الامتحان في اللغة الفرنسية وفي اللغة الانجليزية. السنة الثالثة فقط ما كانش، وغير الفصل الاول، الفصل الثاني راح يدير بنك الامتحان عادي. Donc ركزي على la base تاع وليدك وخلينا من حكاية الامتحان فيها ولا ما فيهاش، اخدمي la base تاع وليدك لانه في الفصل الثاني راح تحصلي حصله كبيرة. Donc تبعي الدروس وخدمي la base تاع وليدك. وامهات السنة الرابعة ابتدائي ما يعطيكمش امل في باطل، لانه الفصل الاول عندهم امتحان في الفرنسية والانجليزية عادي جدا. D'accord. Donc ركزوا مع ولادكم وما تقعدوش تتبعوا يعني في الاخبار الكاذبة. نلتقي إن شاء الله، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.